بالنسبه للنيكتيمين، النيكتيمين هي اسوسياسيون دو 4 ريزو. يعني النيكتيمين est un fonctionnalité très intéressant disponible sur Windows 2012. يعني قبل من ويندوز 2012 ما كانش هاد لوبسيون هادي. دونك شنو كتخلي لك دير هاد النيكتيمين؟ قال لك انت غاسومبل صافي كتجمع لك واحد لي كارت ريزو في ان كارت ريزو لوجيك، متفقين؟ يعني بليزيور كارت ريزو فيزيك تتوليو مجموعين في كارت ريزو لوجيك، بحال القضيه ديال ايثر تشانل. داك تقارن ايثر تشانل راه ميم برينسيپ. دونك اول حاجه تتولي عندك يعني شنو يعني لي رول ديال هاد النيكتيمين. دونك اول حاجه توليرونس او بان، قال لك كدير لك لا بوند باسونت يعني كتولي طالعه. وبالنسبه لي كارتيزو كيوليو خدامين عندك جوج ديال لي كارتيزو، يعني كيولي عندك بحال لود بالونسين، يعني سافو دير النص كيدوز من هاد الكارتيزو ولي دوني النص الاخرين تيدوزو من الكارت ريزو الاخرى. دونك مثلا هنا ندير واحد ليكزامبل، عندي واحد الكارت، عندي دو كارت فيهم 1 جيجا 1 جيجا. دونك انا الا كرييت نيكتيمين وجمعت دوك جوج لي كارت تعطيني واحد الكارت لوجيك اللي غتكون الدي بي ديالها شحال 2 جيجا. دونك كيف ما كتشوفوا في هاد ليكزامبل عندي ايثرنت 1 ايثرنت 2، الدي بي ديالهم شحال هي 1 جيجا 1 جيجا. من بعد تنكري واحد النيكتيمين اللي غنسميه لان تيمين وغتولي الدي بي ديالو شحال 2 جيجا. دونك نشوفوا دابا بارتي براتيك ديال هاد جوج ديال لي زوتي. دونك دابا ندوزو للبارتي براتيك من بعد ما شفنا البارتي تيوري. دونك اول حاجه اللي هي كنمشيو للجيستيونير سيرفور باش نكونفيغوريو لوتي نيكتيمين. دونك كيف ما شرحنا، دونك هنايا ديجا عندنا هنا جوج ديال لي كارت ريزو، عندنا الكارت ريزو ايثرنت 1 و ايثرنت 2، لاطاي ديالهم 1 جيجا في كل انترفاس. دونك كيف ما كتشوفوا عندي، دونك تنجي لهنا اجوتي، من بعد تنختار لي دو كارت، من بعد تنعطيها لو نون جديد اللي نقدر نعطيه. مثلا نسميه لان انترفاس، مثلا نسمي هاد جوج ديال لي كارت نجمعهم في كارت ريزو وحده نسميها لان انترفاس. فوالا. دونك كنجي ncpa.cpl باش نافيشي لي كارت ريزو اللي عندي. شنو كتبان ليا؟ كتبان ليا واحد الانترفاس جديده اللي هي لان انترفاس، اللي هي لونسومبل ديال جوج ديال لي كارت اللي شفناهم. دونك هنا ما نقدرش لا نكونفيغوري لا ايثرنت 1 لا ايثرنت 2، ما عنديش الحق نكونفيغوريهم لانهم اوتوماتيكمون يعني يتجمعوا في لان انترفاس. دونك باش نكونفيغوري خصني ديريكت نكونفيغوري لان انترفاس. دونك كيف ما كتشوفوا لان انترفاس ندير ستاتيو ديالها شحال كتلقى الدي بي ديالها، يعني السرعه ولا الفيتيس ديال الانترفاس 2 جيجا. دونك هي اللي نقدر ندير ليها الكونفيغوراسيون. دونك نجي للبارامتر تي سي بي اي بي، فوالا. من بعد تندخل ادريس اي بي عادي. دونك من تنأكتيفي هاد الانترفاس اللي هي لوجيك اللي هي لان انترفاس، يعني اللي كتجمع ليا الايثرنت 1 و ايثرنت 2، كتولي هي اللي خدامه عوض الانترفاس الاولانيه والانترفاس الثانيه. دونك نتمنى تكون هاد البارتي واضحه الاخوان، انها سهله بزاف. دونك هذا هو البارتي اللي مسؤوله عن النيكتيمين. دونك فيما كتشوفوا دابا اسوسياسيون دو كارت راها ليطا ديالها اكتيفي.